السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا في قناتكم استشارات صحية وتجميلية. نتمنى تكونوا كامل في تمام الصحة والعافية. كما وعدتكم البارح حطيت لكم منشور انه راح نعمل لكم وصفة خفيفة ظريفة على الجيب، والفوائد نتاعها جبارة على البشرة نتاعنا بمناسبة عيد الفطر المبارك، هكا باش نستقبلوه ببشرات ضاوية متوهجة. واكيد هذه الوصفة عندها فوائد كثيرة. لكن قبل ما نبداو وصفتنا لنهار اليوم، إذا كانت هذه أول زيارة لك عزيزي الزائر، أدعوك للمشاركة في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلك كل جديد مفيد إن شاء الله. أما مشتركي قناتي الأوفياء فأكيد مش رايحين تبخلوني بجيم لايك وإعجاب باش هاد لا فيديو تطلع وتوصل أكبر عدد من الناس. نبداو على بركة الله. هذه الوصفة لنهار اليوم من الفوائد نتاعها أنه راح تخليك تودعي التجاعيد، الهالات السوداء، الكلف والتسبغات البنية، الحبوب والاثار نتاعها وجميع مشاكل البشره. وصفتنا لنهار اليوم تعتمد على اهم عنصر استعملوه منذ القدم للعلاجات، وكذلك عنده فوائد كثيره للبشره نتاعنا، واللي هو الكركم. وزدنا معاه الياورت ولا الزبادي، مشتقات الحليب اللي عندها فوائد كثيره للبشره نتاعنا. خبرتكم في بداية المقطع أنه هاد الوصفة غير مكلفة، ما تفوتش 10,000، لكن في الأصل ما تفوتش حتى 5,000، لأنه هاد الكمية اللي شريت بها الكركم دير 3000 مع علبة الياورت هذه الصغيرة، جو بونس دير 2500 ولا 2000 فرنك، ليسونسيال 5000 6000 ما ديباسيهاش. إذا نبداو بأول عنصر في الوصفة نتاعنا، واللي هو الكركم كوركوما، واللي عنده فايدة كبيرة للبشرة نتاعنا، بحيث أنه يعتبر من مضادات الأكسدة، فيه لا فيتامين A، فيه لا فيتامين E ومعادن أخرى. يعتبر أيضا من مضادات البكتيريا، وأيضا مضاد للالتهاب. عنده فوائد كثيرة للبشرة نتاعنا. نبداو بالفاعلية نتاعو من حيث أنه يوحد لون البشرة، بحيث أنه مادة الكركمين، هذاك المركب المتواجد في الكركم، يعمل على تثبيط عمل صبغة الميلانين. وشنو هي صبغة الميلانين؟ صبغة الميلانين هذه هي المسؤولة عن تلون البشرة، هي اللي المسؤولة عن هذاك اللون البني ولا اللون بصفة عامة للبشرة تاعنا. هذاك الإفراز المتزايد اللي يسبب لنا تسبغات الجلدية، هذه المادة واللي متواجدة في الكركم، مركب الكركمين هذا، يعمل على تثبيط عمل الصبغه هذه، بالتالي ما تبقاش تفرز هذاك التسبغ الزائد، ولي طاش بغيون هذوك يروحوا. الكركم يعالج الهالات السوداء، خاصة الهالات السوداء للمصدر نتاع التسبغ. نعاودو نروحوا للتسبغ. بما انه الكركم عنده خواص تفتيحية، راح يساعد على تفتيح الهالات السوداء، وايضا عنده فاعلية على تنشيط الدورة الدموية، بالتالي عنده فاعلية للتفتيح وعلاج الهالات السوداء. من فوائد الكركم أيضا هي أنه لما نتعرضوا للشمس والملوثات وعوامل أخرى تعرض البشرة لمشاكل كثيرة، الكركم راح يساعدنا على معالجة هذوك المشاكل اللي صراولنا، لأنه يحتوي على مضادات أكسدة راح تساعد على حماية البشرة من كل هذه العوامل. الكركم أيضا عنده فاعلية للوقاية من التجاعيد، لعلاج الخطوط التعبيرية هذوك، والخطوط يعني بالمداومة على الكركم راحين تتخلصوا من الخطوط التعبيرية هذوك والخطوط الرقيقة. فضل غناه بمضادات الأكسدة كما قلت لكم، الفيتامين A، الفيتامين E ومعادن أخرى. واش يقدر يدير ايضا الكركم؟ يعالج حب الشباب، لانه يعمل على موازنه افراز الدهون، بالتالي السيبوم هذاك يكون متوازن. وايضا عنده خواص انتي بكتيريان، انتي انفلاماتوار، يعني مضاده للبكتيريا، مضاده للالتهاب. اللي الحبوب ديجا راهي انفلامي وملتهبه، راح يساعدها على العلاج او تخفيف هذاك الالتهاب، وقاية من ظهور حبوب أخرى بفضل الخصائص نتاعو المضادة للبكتيريا. وأيضا يصلح لمعالجة آثار حب الشباب بالمداومة عليه. على بالي طولت عليكم بذكر الفوائد، ولكن أنا واحدة من الناس ما نعملش وصفة حتى نبني الثقة فيها ونتعرف عليها وتقنعني من جوانب عديدة. تاني عنصر في الوصفة نتاعنا واللي هو الياغورت ولا مشتقات الحليب. الياغورت أحسن يكون خفيف باش نتفاداو سد المسام. الياغورت يتميز بأنه فيه حمض اللاكتيك، واللي هو مقشر فعال للبشرة. وطبعا تعرفوا فوائد التقشير للبشرة، بالإضافة أنه غني بالليبيدات، بحيث أنه يتفاعل مع البشرة بلطف بلا ما يخدشها، خاصة البشرات الحساسة.
وطبعا الطريقه سهله كما راهي موضحه. نخلطوا علبه من الياغورت مع الكركم ونتحصلوا على هذا القوام، ونطبقوا الماسك نتاعنا ولا الوصفه نتاعنا على الوجه، نحطوا في جميع المناطق وكذلك على الرقبه. انا ثاني حطيت على الرقبه. بعد ما ينشف الماسك نتاعنا ننظفوا البشره نتاعنا مليح مليح مليح. الشيء اللي حسيته انا بعد ما جربته انه البشره نتاعي اصبحت ناعمه، لانه طبعا عملنا تقشير. الشيء كذلك اللي لاحظته انه وجهي ضوى، تعطيك هذاك الضياء، تحسي بالفرق يعني من اول استعمال. وطبعا هذه الوصفه باش تنجح لكم لازمكم تكرروها مره او مرتين في الاسبوع، وتاكدوا باللي اذا داومتوها راحين تتحصلوا على بشره صافيه خاليه من العيوب. ولازم تداوموا هذه الوصفه على الاقل مره في الاسبوع او مرتين باش تلقاو نتائج مبهره. كما انا ما قلقتنيش يعني سي فاسيل، حطيتها ورحت لشغلاتي. من بعد ما نشف الماسك غسلت الوجه نتاعي بالماء الدافئ ومن بعد الماء البارد، وهكذا كملت وصفتنا لنهار اليوم، واللي نتمنى تكون نالت رضاكم واعجابكم. جربوها وحطوا لي في التعليقات النتائج نتاعها. الى اللقاء.